5 نصائح مفيدة قد تدمر صحتك وأنت لا تعلم. معقولة دكتور؟ معقولة. تابع الفيديو. مرحبا متابعينا الاعزاء المشاهدين الجدد، احييكم اينما كنتم. في الحلقات الماضيه تكلمت عن مضاعفات ما بعد كورونا وما بعد اللقاح، ووعدتكم ان اتطرق لكل عرض وننطي حلول ونشرح عن هذه المشاكل. وقد قمت بالفعل التكلم عن اول عرض وهو النسيان وضعف الذاكره، وقدمت حلول. يوجد فيديوهات كثيره حتى مع تمارين رياضيه يمكنكم مشاهدتها على القناه. اليوم أتكلم عن شيء أثار انتباهي على مواقع التواصل الاجتماعي. للأسف نصائح كثيرة من جهات مختلفة. هذه النصائح في ظاهرها خير وإفادة، ولكن للأسف قد تجلب مشاكل صحية خطيرة على صحتك، وقد تؤدي لا سمح الله إلى الموت. خلينا نتكلم بطريقة سريعة وكالعادة عن طريق سلايدات. النصيحة المفيدة الأولى، شاهدت على السوشيال ميديا فيديو لأحد الأطباء يقول إنه هو طبيب أعتقد أوعية دموية، قلب وأوعية دموية، يقول إذا أنت حابب تحافظ على أوعيتك الدموية والقلب وإنها ما تقوم بال يعني الانسداد والعمل بطريقة صحيحة، يجب عليك ممارسة الرياضة بمجهود عالي جدا، بقوة وبجهد عالي. بعد ما سمعت هذه العبارات صابني شيء من الخوف إخواني الكرام، لأن أكثر الناس ما عندها تقييم صحيح لوضعها الصحي، وما عندها معلومات طبية مو تخصصها. فهذا الشيء قد يؤدي إلى مشاكل صحية خطيرة جدا. وليش؟ خلينا نتكلم بطريقة سريعة. شيء من الصحة يوجد في هذه المقولة، لأن أما أنت تضخ الدم والعضلات يتحركن بطريقة صحيحة وقوية، الدم ينضخ بطريقة صحيحة، الأوعية الدموية تكون تقلصاتها ومرونتها جيدة، القلب أوكي. ولكن حياتنا قبل إصابتنا بكورونا وبعد إصابتنا بكورونا تختلف اختلافا كليا. هاي أول نقطة. ثاني نقطة، يوجد مشاكل ومضاعفات كثيرة جدا قد يؤدي ممارسة الرياضة العنيفة والعضلية بشكل مباشر وبشكل مفاجئ قد تؤدي إلى الموت. إخوان الكرام، تحدثت كثير عن تخثر الدم، عن مشاكل بالأوعية الدموية، عن تعب القلب، عن ثقل الدم، جميع هذه الأمور ومشاكل بالعضلات. هذه الأمور عندما تفاجئ جسمك بالتمارين الرياضية العالية الجهد أو المتعبة، هاي قد تؤدي إلى الجلطات القلبية والسكتات الدماغية. إخواني الكرام، ويوجد أمثلة كثيرة أنتم تلاحظونها حواليكم، شباب للأسف توفاها الله. فأرجو الحذر من هذه النصيحة دائما وأبدا. أنا في أكثر من 150 فيديو على هذه القناة أقول دائما قبل ممارستك للرياضة، قبل بدءك لتخفيف الوزن، يجب عليك مراجعة طبيبك وأخذ استشارة وعمل فحوصات طبية بسيطة تنطيك يعني تقييم بسيط لحالتك الصحية على الأقل. تكلمت عن هذه الأشياء، خلينا نتكلم بطريقة سريعة لكي ما نطول الفيديو. أول شيء، عمل تحاليل للدم، للبول، للسكر، تخطيط للقلب، قياس النبض، قياس الضغط، قياس أيضا وظائف الكلى، الكبد إذا يوجد إمكانية. إذا ما عندك إمكانية مالية، على الأقل تخطيط القلب ضروري جدا، مع أنه الآن ما يبين لك كل المشاكل لا سمح الله إذا موجودة، بس على الأقل ينطيك. السكر نفس الشيء، شوف السكر، الدم، هاي الأمور كلها، هل أمورك طيبة أم لا؟ بعدها تبدأ بطريقة بسيطة بممارسة الرياضة ستيب باي ستيب، خطوة بخطوة، وخاصة للناس اللي عمرها ما مارست رياضة وعمرها فوق 40 عام. حتى الشباب يتأذوا الآن من مشاكل التجلط للأسف. أوجه تحذير لكم، أرجو التنبه لهذه النقطة، عدم ممارسة الرياضة بطريقة عشوائية ومفاجئة. حتى الآن التمارين الرياضية اللي قمت بتصويرها وأعطيتكم إياها في القناة بسيطة
تعتمد على جسمك وبطريقة بطيئة وبأوزان حتى قنانة مياه خفيفة. هذا لتهيئة الجسم، ما أنت تروح على النادي مجهود عضلي يقول لك اعمل مجهود عضلي كبير جدا لتحسن، لا هذا شيء خطأ. لا نطول الفيديو. النقطة التالية ممارسة الركض. نصيحة، كل ما تفوت على ما اركض حرك حالك. الحركة ممتازة، الحركة بركة، ولكن إخواني الكرام مرة أخرى إذا أنت عمرك ما ركضت وعندك مشاكل بالقلب وأنت ما تدري، والمرض القاتل الصامت ارتفاع ضغط الدم، كثير يعاني من ارتفاع ضغط الدم في مناطقنا العربية بدون ما يحس به، يكون سنوات عنده ما يحس وما يقيس، تكبر الأمرار وأمرار جهلا. هذا الشيء مع الاستمرارية ومع المضاعفات المختلفة اللي احنا كنا نعاني بها حتى قبل كورونا وزادت بعد كورونا، هذا قد يؤدي إلى مشاكل صحية كثيرة. ونتحدث عن المفاصل، نتحدث عن العمود الفقري. إذا أنت 40 سنة أو 50 سنة أو 30 سنة ما كنت تركض وما كنت تمارس أي نوع من أنواع الرياضة وبدأت تركض لكي تخفف وزن أو تحسن نشاطك أو هذا قد يؤدي إلى مشاكل صحية مختلفة، كومبلكس من المشاكل. ليش؟ لأن الركض هي رياضة بها نوع فترة صغيرة جدا نكون احنا في حالة الطيران، اما احنا اقدامنا يعني تفقد التصاقها بالارض. هذا اما تنزل على الركب والمفاصل هذا يتحمل حمل كبير جدا مضاعف. فلذلك الافضل المشي، والمشي بعد تقييمك الصحي وبعد استشارتك لطبيبك الموجود في بلدك. جميع ما يقوم به الأطباء على السوشيال ميديا هي محاولة للتوعية، ولكن ليس إعطاء تشخيصات لكل شخص معين. كل شخص له حالته الاستثنائية ويجب دراستها وعمل تقييم له عند طبيبه في بلده. وضع لي تحتها 10 خطوط حمراء. النقطة التالية لكي لا نطول الفيديوهات، أنا ما أحب أطول ولا أنتم، قطع تناول الدواء. عوفك من الدواء، اترك الدواء، اترك هذا الدواء الضغط، هذا الدواء يسممك. اخواني الكرام، يوجد مشاكل مزمنة كثيرة. ناس تعودت على اخذ دوزات او جرعات من الدواء لكي تنظم حياتها وتعيش قدر الامكان بشكل جيد. خذ على سبيل المثال، هل يا ترى كيف كان الانسان سوف يعيش بدون وجود الانسولين؟ طيب تقول له اقطع الانسولين وخذ عشبة؟ لا، حافظ على تناولك للدواء مع تشخيص طبيب. دائما اقولها، الا ما تلاقي طبيب وهم كثر ابن حلال محترم يكشف عليك يساعدك وينطيك النصائح في بلدك، لانه يكون متابع حالتك الصحية. لا تقطع دواء ضغط، لا تقطع دواء للسكري الا باشراف طبي وبطريقة تكون غير مؤذية لصحتك. فما أنت تشوف فيديو من الفيديوهات كثيرة موجودة، اقطع هذا وتناول شوية كرفس وشوية عشبة وعسل وملعقة. أرجو الحذر، ممكن تؤدي إلى مشاكل كبيرة جدا. النقطة التالية الرابعة، يوجد موضة الآن إخواني الكرام، الطالع والنازل ينصح بالفيتامينات المختلفة. حتى الناس اللي ما لها علاقة لا بالطب لا بالصيدلة لا بالتغذية لا بأي شيء يطلع يتحدث عن الفيتامينات وخاصة فيتامين د. أنا أفهم أنه أكيد الكل يعاني ويوجد، ولكن إخواني الكرام في بعض الحالات أنه إذا أخذ الإنسان فيتامينات ممكن يؤدي إلى مشاكل خطيرة لا تحمد عقباها. وهذا شو يقول لك بعدها بالفيديو؟ خذ دوزة معينة. هذا كله تقوم به بعد عملك لتحليل الفيتامين اللي انت تشك هو ناقصك. هاي افضل طريقة وبإشراف طبيب. ارجو منكم التنبه يا اخواني الكرام، لان في بعض الفيتامينات سوف نخصص حلقات عن الفيتامينات وهذه الامور كلها. تكلمت عن الفيتامينات خاصة بالنسبة للفيتامينات للجهاز العصبي موجودة في الحلقات السابقة، ولكن سوف نشرح عن كل فيتامين يهمنا في حلقات خاصة بإذن الله تعالى. أرجو الحذر،
عدم الانسياق وراء النصائح السوشيال ميديا. حتى لو كان بروفيسور يجب عليك استشارة طبيبك الموجود في بلدك وعامل التحاليل، شيء مهم جدا. النقطة الخامسة والأخيرة، تناول الأعشاب والوصفات الطبية المجربة. ما الشيء اللي يفيدك ممكن يضرني. الأعشاب هاي إلها خاصية معينة، يمكن أنت تكون تتناول أدوية مختلفة تتعارض مع خصائص هذه العشبة وتسبب لك مشاكل كثيرة وتسممات وأشياء أنت بغنى عنها. ولذلك يجب عليك أيضا أن تقيم حالتك الصحية يا أخوان الكرام. مو كل واحد يطلع ماسك له عشبة عشبتين يتكلم عن وصفات وأنت تشرب وتأكل وتقطع الدواء السكري ودواء الضغط، وهذا قد يؤدي إلى مصائب صحية كثيرة. أنا ما أتكلم عن البصل الأخضر، ما أتكلم عن الخضروات، لا، كل الخضروات وأيضا بشكل معتدل، ولكن يوجد وصفات كثيرة. تذكرني إذا اللي من عمره يتذكر الفيلم الكرتون أو فيلم الأطفال السنافر، شرشبيل، تذكروا شرشبيل؟ وهذا يضع هاي ورجله ضفدع، هاي اخواني الكرام قد تؤدي الى مشاكل كثيرة. ولذلك حبيت اصور هذا الفيديو بطريقة سريعة لكي انبه عن المعلومات الموجودة بالسوشيال ميديا. خذ بشكل عام ولا تطبق على نفسك شيء ممكن يضرك، ولكن بعد الاستشارة الطبية وبعد التحقق من انه هذا الشيء اللي انت تقوم به ليس له مضرة على صحتك. وهذا هو هدف القناة. أحبكم بالله وإلى الحلقة القادمة.